برنامج ال Protégés برنامج تدريبي دخل الحين في سنة السادسة، وخلصنا السنة السادسة الحين. هو برنامج يدرب شباب من أعمار 16 إلى 24 سنة كل صيف. عملية التحصيل صارت وايد وايد أسهل، مو بس لنا إحنا، حتى حق اللي جاي يدفع. صار لنا سنتين مع شركة تاب والحين داشين بالسنة الثالثة. تاب سهلت وايد شغل المحاسب عندنا بالشركة، شالت عنا يعني وايد مهام. خدمة goCollect توفر حتى فلوس على الشركة، لأنها تختصر مشاوير المناديب وتوفر أصلاً تلغي مشوار المندوب لتوصيل فاتورة أو تحصيلها.